غيمت الدنيا، ضببت ندى. هلا عمل رعد كتير وبرق قبل شوي، قلت اصور لكم. هون شوفوا نتفة مي، بلشت السيارات تمشي على البطيء، تجمع نتفة مي. الله يستر يا رب. اللهم اعطينا خير هالشتاء، المطر، ابعد عنا شره يا رب. ونسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم. أعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم نعلم. المنطقة هاي لازم يعلوها شوي، الفاصلة بين جسر الاوتوستراد، هاي لسه ما كملوه، على الشارع العادي هذا الفاصل، هابطة شوي. هاي بلشت السيارات تعمل زحمة اليوم الجمعة. كمان شوي بدي اروح على الجامع ان شاء الله يا رب. هاي الجامع شايفينه، هذا الجامع ها. منطقة الجولف، هاي الجولف مش مبينة هلا عشان ضباب. بطلع من هون، أنا بطلع من الشارع هذا على الدوار هذا، من هون بطلع هيك، بروح هيك، وبدخل على ال golf area، هيك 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 هيك، بروح على الجامع. الله يقدرنا يا رب بإذن الله. طبعا بالسيارة، صح لي أروح مشي ما بقصر. لما أروح مشي بروح من هون، بنبسط أنا لما أروح مشي، بخلونيش البنات هلا أروح مشي، بتعب قال بيقولوا لي بنريحك يا ماما. هيك هيك بقطع الدوار، مش من هون، من هون بقطع هيك، خف سيارات هون، بضلني ماشية لحد الإشارة. شايف الإشارة؟ إشارة، هاي الإشارة. في شارع هون هيك، في شارع هيك بدي على وين؟ على الجامع، بمشي عليه. أرض مسفلتة، يعني عاملينها خصوصي للجامع. سبحان الله، بفكروا بكل إشي هون لراحة الإنسان. كل عام وانتم بخير. قلت أصور لكم عشان أسمعكم الرعد والبرق تشوفوه، بس ما زبطت. يلا كمان شوي إذا في برجع على البرندة. سلام.